Et voilà mes super chers étudiants motivés, nous allons tout de suite la leçon d'aujourd'hui. Vraiment, j'ai essayé de vous simplifier le maximum cette leçon parce que tout simplement demander tout hali bzaf. Pourtant, elle est très facile. Mais comme غتحكموا معايا 2 points seulement. يعني 2 points سهلين بزاف تفهموهم تضمنوا النقطة كاملة في هاد la leçon. اللي هي l'accent graphique et le groupe rythmique. En français standard, on dit que l'accent est oxytonique. وسمعنا oxytonique, c'est-à-dire qu'il tombe sur la dernière syllabe du groupe. ها هي la réponse. يعني غير من التعريف ترفدوا la réponse. هذه oxytonique, c'est-à-dire هاد l'accent تكون toujours في la dernière syllabe du groupe. كنا شفنا في la vidéo précédente كيفاش نقسموا وكيفاش نبريسيسيو les groupes rythmiques تاعنا. قلنا tout dépend les signes de ponctuation. مور ما نعرفوا لي كوب ريتميك مور ما نعينوهم نروحوا لا ديرنيير سيلاب تاع شاك جروب ريتميك ونحطوا هاد لاكسون غرافيك. يعني اكثر من هاد الشيء ما كانش حاجه اكثر سهله. نشوفوا سا بلاس اي فيكس يعني البلاصه تاعها توجور فيكس لا ديرنيير سيلاب. هنا وصلنا للبوين الاولى. هذه هي اللي كنتم تعقلوا عليها تكون دائما في لا ديرنيير سيلاب يعني البلاصه تاعها فيكس. نشوفوا اكزامبل la maison. Je fais ensemble l'exemple. نحلوه ensemble. La maison. نسمعوا نكتبوا او ان نكتبوها هكا. كنا شفنا لي فويل اي لي كونسون في لا فيديو اللي ديجا بديتها لكم تاع لا فونيتيك. دونك نخليها لكم في صندوق الوصف ولا دوك طلع لكم هنا في سوجيستيون. هنا لا ميزون بروميير سيلاب لا ميزون. ها هي لا ديرنيير سيلاب. لا ديرنيير سيلاب نحطوا لاكسون تاعنا. يعني غير هاد الشرطه تبين باللي لاكسون غرافيك اي بريزونط في لا ديرنيير سيلاب. نشوفوا اكزامبل واحد اخر. ما ننساوش دائما لي كروشي توجور نبداو بهم في لا ترانسكريبسيون. لا بتيت ميزون. كملنا la transcription. نبلعوا les crochets. La dernière syllabe. نروحوا la dernière syllabe. زون. ونعملوا l'accent تاعنا. نشوفوا exemple واحد اخر. نحلوا les crochets. La petite maison dans ان قلنا نكتبوها هايدا لا ري. نكتبوا اللي سمعناه لا بريري. هنا لا ديرنيير سيلاب راها باينه بري غي. ها هي هاد لا فايل تاع السيلاب. هادي لا فايل التاليه تاع السيلاب تاع الكونسون. هادي يعني هادي تشكل سيلاب. دائما نمشيو للتالي. وإلا كان عندكم دوت ولا شكيتو
تعملوا لا ديفيزيون اللي كنا شفناها في لا فيديو بريسيدونت اللي باش نعرفوا الكودا والاتاك والفويل نتاع شاك سيلاب، يعني باش نتبعوا لي ريغل هذه. الا كان عندكم شك باللي كابابل يعني لا لتر اللي تكون قبلها معاها، هنا راه عندنا ما كانش دوت باسكو تو سامبلومون الفويل يعني une syllabe elle contient une seule voyelle، ها هي لا فويل، قبلها راه كاين كونسون واحد دونك معاها، وهاد لا فويل تنتمي للكونسون اللي قبلها، يعني منا سهله. je reviens la fin du mois، je reviens je كنا سنكتب كيما الزد هكا قلنا تنكتب هكا توجور تنكتب الار ماجيسكول، تنكتب كيما هي مقنته منا، جو ريف ي تنكتب جي هادي هي جو ريف يان ان لا fin du الأو قلنا تنكتب إيكغيك، موا تكتبو كيما سمعتو ام موا دبليو ا هنا لا ديرنيير سيلاب du موا ها هي لا ديرنيير سيلاب. هنا نعملو لاكسون تاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا هاد لي زيكزامبل، يعني ماشي حاجه صعيبه، توجور لاكسون غرافيك نمشيو لا ديرنيير سيلاب تاع شاك جروب ريتميك. هذه هي. Maintenant, قالك au plan linguistique en français, l'accent a une fonction démarcative. اكدوا لي بزاف على هاد لي مول اللي كتبسهم لكم اون كولور باسكو تعقلوا عليهم، باسكو غير منهم تنجموا تعرفوا لا فونكسيون، تجبدوا ميم لي ديفينيسيون. كاباب ما تكونوش حافظين الديفينيسيون، مي اون فوا تكونوا فاهمين تنجموا تجبدوا لا ديفينيسيون vous-même. Même par exemple هنا par exemple l'accent graphique est un élément distinctif. En français standard, on dit que l'accent est oxytonique, c'est-à-dire qu'il tombe sur la dernière syllabe du groupe. هذه منها فهمة، منها يعني كي تكونوا فاهمين تنجموا تexprimer vous-même. Au plan linguistique, en français, l'accent a une fonction démarcative, c'est-à-dire qu'il permet le découpage et le décodage. هذه تعقلوا عليها. Au plan expressif, يعني jusqu'à maintenant, رانا في le premier cas اللي قلنا تكون toujours fixe في la dernière syllabe. Au plan expressif, il existe un accent d'insistance, c'est-à-dire قلنا au plan expressif, il existe un accent d'insistance. هذه deuxième point اللي قلت لكم عليها. يعني كاين oxytonique, l'accent oxytonique اللي هي démarcative اللي تسمح لنا باش نديكوبيو ونديكوديو الجروب ريتميك تاعنا وتكون ستاندار. هذه premier point. deuxième point قلنا تكون كاينه un accent d'insistance. هذه d'insistance qui tombe généralement sur la première syllabe du mot sur lequel on veut insister. Par exemple, أنا نقول لكم attendez، نكتبها لكم attendez par exemple. نكتبوا attendez. Imagine تكونوا في لا كلاس وتجيو خارجين مي بروفا par exemple تقولها لكم يعني بواحد لا فاصون تاع زعاف، زعما attendez. هنا هاد لاكسون تجي هنا باغ اكزومبل. هادي عطيت لكم غير اكزومبل، دوك نشوفوا دوطخ اكزومبل باش تفهموني. مي اتوندي هنا ميم راه قبلها مي ولا ما قبلها والو، يعني ميم قبلها حاجه ولا الكلمه اللي نكونوا انسيستيو عليها. مي نو باغ اكزومبل مي
non. هنا دوزيام يعني الكلمه اللي نكونوا نانسيستيو عليها كيما هنا مي نو، هنا تجي لاكسون تاعنا. يعني تو ديبون لو سونس. تقراو لا فراس تاعكم والحاجه اللي تشوفوا الكلمه اللي تشوفوا بلي نجموا انسيستيو عليها ديروا ليها لاكسون تاعكم. نرفدو دي زيكزامبل باش تفهموني beaucoup mieux. Exemple, j'ai dit balade, pas malade. هنا نجمو نقولو j'ai dit balade, pas malade. هنا رانا نأكدو على با et ma. J'ai dit balade et pas malade. نعملو لا ترانسكريبسيون تاعنا. J'ai toujours تنكتب Z minuscule. J'ai dit ba A toujours تنكتب هايدا la d. J'ai dit balade, pas ma la د. نبلعو الكروشي تاعنا. هنا j'ai dit balade. هنا اكدوا لي بلي كاين فيرغول سما ما ننساوش الجروب ريتميك. بالاد هنا نحطوا الجروب ريتميك تاعنا. يعني قلنا وين نشوفوا السين دو بونكتواسيون نحطوا لي جروب ريتميك تاعنا. با مالاد هيا l'accent graphique تاعنا. شوفوا autre exemple. Elle a tout mangé. Elle a tout mangé. Elle a tout قلنا le ou تنكتب u. manger m a n تنكتب هاك. j'ai et نبلو لي كروشي تاعنا. هنا الا قريناها نورمال الا تو مونجي. لا نجمنا نعملو الانسيستانس تاعنا الا تو مونجي. الا تو مونجي يعني كلش ما خلات والو. الا تو يعني هاد تو نجمو هنا نعملو لا لاكسون تاعنا فوق تي. c'est terrible. c'est terrible. يعني نجمو ميم قبل ما نعملو لا ترانسكريبسيون نفهمو باللي لاكسون رايحه تكون فوق تي. c'est terrible. c'est terrible. نعملو لاكسون تاعنا فوق تي. c'est terrible. هنا رفدنا فراز شويه طويله باش تفهموا معايا. non, je ne peux absolument pas accepter. il n'y a pas un seul de vos arguments qui tiennent. vous êtes de mauvaise foi. هنا نعملو لا ترانسكريبسيون تاعنا. non او ان قلنا تنكتب توجور هكا. non en même temps نعملو لي جروب ريتميك. non virgule سما جروب ريتميك. je
تجي كيما الاو مقلوبه وهي مقنته من تحت. je ne peux. Bon, هنا la cam تفاتلي donc j'étais en train de parler toute seule. مزيان ما افونسيتش بزاف في la transcription. كنا هنا في البي peu. هنا او كتبناها فيرمي. كنت قلت لكم باللي كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت لا ديفيرونس ما بين لي فويل ا دو تمبر اللي فيهم اوفيرت و فيرمي، وكنا قلنا وقتاش تكون اوفيرت وقتاش تكون فيرمي. اوفيرت كي لا سيلاب تكون مبلعه، وسمعنا مبلعه يعني يكون كاين فيها كودا، يعني كاين كونسون اللي بلع هذيك لا سيلاب، يعني لا فويل ما تكونش هي التاليه في لا سيلاب، يكون كاين موراها كونسون. هنا كي تكون موراها كونسون يعني تكون لا سيلاب مبلعه تنكتب لا فويل محلوله، يعني كي تكون في الوسط تنكتب محلوله. مي اون فوا تكون في الطرف يعني تكون في لا فان تاع لا سيلاب، يعني ما يكونش كاين الكودا، دونك لا سيلاب تكون محلوله، دونك لا فويل تبلع. كيما هنا لا سيلاب راها محلوله فو دير كو ما كانش كودا، ما كانش كونسون هنا، دونك تخاف تقعد بوحدها لا فويل دونك تتبلع. هذه هي كنا شفنا بو absolument. الإيكغاك قلنا تنكتب الأو تنكتب إيكغاك. absolument mon an. absolument pas. pas accepté. هنا مازال ما شفنا اونصومبل لا ليزون لونشينمون، دونك ما بغيتش نخربقكم بها. هنا نجمو نزيدو ز خاطر ساهله تكتبوا واش تسمعوا. absolument pas accepté، الاس تاع الا مع الا، دونك هنا نخليوها اونتر بارونتيز باسكو تو سامبلومون مازال ما شفناهاش، دوك نشوفوها في لا فيديو بروشان ان شاء الله، في لا بروشان فيديو. accepté اك قلنا نكتبوا واش نسمعوا. accepté قلنا تي الاي توجور تنكتب او، الاي اللي تكون في او ار ولا اي ولا تنكتب هكا. هنا جروب ريتميك دونك تاع لا فيرغول. il n'y a je m'excuse il n'y a يا قلنا تنكتب ج. il n'y a واش نسمعو نكتبو il n'y a pas il n'y a pas un toujours تنكتب هيدا un تنكتب هيدا. seul هنا راه كاين الكودا دونك نكتبو الاو محلوله. seul de الاو توجور تنكتب هكا دو فو. هنا السيلاب ما راهش كاين كودا دونك راه هاد لا سيلاب محلوله دونك لا فويل تتبلع. هنا فو ما كتبناش غير نص او، كتبناها اون بلعه باسكو لا سيلاب راها محلوله. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد لي ريغل بالولف، يعني كل ما تحلوا لي زيكزارسيس كثر شحال ما توليو تفهموهم و اوتوماتيكمون توليو تعملوا لا ترانسكريبسيون تاعكم. زارغومون زار je sais pas pourquoi la lumière là cette fois. هنا من لو بروبليم تاع لا كام لو بروبليم تاع لا لوميير، مي جانسيست باش نكمل لكم لا فيديو. بون فو زارغو قلنا الاو توجور تنكتب ايغريك. مون كي تيان هنا كيما راكم تسمعوا تكتبوا ت ي تيان. نعملوا الجروب ريتميك. فو قلنا او يو تنكتب او. زت هنا تاني نورمالمون تجي لا ليزون مي فيو مازال ما درناهاش دونك نفهمها لكم في لا فيديو بروشان. vous êtes de
de mauvaise foi. ونبلو لو جروب ريتميك تاعنا ونبلو تاني الكروشي. كملنا لا ترانسكريبسيون. دونك الى ريماركيتو هنا كي نقراوها كسوسوا كي نقراوها هنايا منا نجمو نجبدو لانسيستانس لي كابابل تكون كاينه في هاد لا فراز. باغ اكزومبل non non je ne peux absolument pas accepter. non ها هي الاولى non فوق الان. je ne peux absolument pas يعني اطلاقا absolument pas لا استطيع اطلاقا ان اتقبل ان اقبل. المهم il n'y a pas un seul de vos arguments. il n'y a pas un seul de vos arguments qui tiennent. ما كانش ولا واحد يعني هنا راه تاكد على un. il n'y a pas un seul de vos arguments qui tiennent. هنا نجمو حتى qui tiennent تاعك ما كانش يعني حتى حاجه متساوعك ما كانش. هنا نجمو ثاني نعملوا لا l'insistance. هنا tout dépend le sens. هنا كي تقراو تفهموا لا فراز تعرفوا وين انسيستيو. vous êtes de mauvaise foi. de mauvaise foi. هنا نجي ثاني فوق الان. هذه هي l'accent d'insistance. كنا شفنا هاد لي زيكزامبل يعني كاين دو كا que ce soit تكون toujours في لا fin كي تكون ديماركاتيف وكي تشوفوا باللي تقدروا تانسيستيو على كلكو مو دونك فو ميتي لاكسون غرافيك تاعكم. هذه هي ليسون دaujourd'hui ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا ولا ما فهمتوش نابورت كال حاجه كيما نقولها لكم توجور خليوها لي اون كومونتير. على بروشين.